السلام عليكم ورحمة الله. من منا صنع يوما سفينة ورقية كهذه أو طائرة كهذه؟ كلنا فعل ذلك ولو لمرة. نتساءل عن الدافع فنجده الحاجة الطفولية للعب، وهي ذات الحاجة التي دفعتني يوما لأفتح حصالتي وأركض مسرعا إلى متجر الألعاب لشراء لعبتي المفضلة، سيارة التحكم عن بعد، لا للعب بها بقدر تفكيكها واستكشاف ما بداخلها، متأملا حركاتها الميكانيكية ومكوناتها الرئيسية. البطاريات، لوحة التحكم، محرك صغير مثبت على علبة مسننات تنقل الحركة إلى العجلات. وكعادة الأطفال مللت لعبتي سريعا، لم أعد أرغب بسيارة تسير على الأرض، أريد سفينة تبحر في المياه. لكن حصالتي الجديدة لا تسعفني بعد بتلبية هذه الحاجة الطفولية. قررت صنع السفينة بنفسي. استخرجت المحرك الكهربائي من السيارة، أجريت عليه بعض التعديلات اللازمة، وأضفته على السفينة الصغيرة التي نحتها من صناديق الخضار الفلينية، لتجتاز تلك السفينة البحيرات الصغيرة التي عادة ما تنشأ وسط شوارع مخيمات اللجوء الفلسطيني مع كل هطول مطر، لتتم التجربة وسط نظرات استغراب من المارة ترافقها دعوات جميلة وعبارات تشجيع لطفل يصنع ألعابه بنفسه. خلال عطلة نهاية الأسبوع كنت أرافق أقاربي برحلات الصيد البري والبحري، أغوص في البحر فأرى أسماكا تسبح بانسيابية عالية، وبالقرب مني طائر نورس يطفو على وجه الماء بقوانين معينة. وهناك في البرية خلد يحفر الأرض ببراعة، وأفعى تزحف بمهارة، ومن السماء صقر ينقض على فريسته بسرعة عالية. كل ذلك كان يدعوني للتأمل بقوانين الكون المنتظمة وتلك المخلوقات المذهلة، متفكرا بعظمة الله الخالق البديع الذي أحسن كل شيء خلقه. وخلال العطلة الصيفية كانت فرصة لمشاركة والدي وأعمامي في مصالحهم وأعمالهم، وأشاركهم على الآليات الثقيلة، متعلما قيادتها باكرا ومطلعا على كيفية صيانتها، معززا لملاحظاتي بأسئلة واستفسارات عن هذه الآليات وكل ما يتعلق بها بكل من هم حولي وأكبر مني سنا وأكثر مني تجربة. مرت الأيام ورأيت في يوم من الأيام رافعة تحمل مولدا كهربائي بسلك معدني سميك. تمنيت لو أن لدي مصغرا منها لألعب به، لكن لم التمنيات؟ استحضرت خطة عملي لتلك الليلة، وبما أن الرافعة التي سألعب بها ستحمل أوزانا خفيفة الوزن، أنا لست بحاجة لسلك معدني سميك، فعلبة خياطة جدتي فيها من بكرات الخيطان ما يفي بالغرض وزيادة. وعندما حانت لحظة تركيب الخيط على محرك الرافعة، رأتني جدتي أم أحمد، وهي مربيتي التي عشت في منزلها رحمه الله تعالى، رأتني أحمل علبة خياطتها وأتوجه بها لورشتي الصغيرة غرفة نومي، وقالت: يا ستي، إذا بنطلونك ممزوق جيبه أنا بخطب لك إياه. لكن القضية مش هيك يا ستي. رغم شغفي بالمجال الهندسي إلا أني توجهت لدراسة علوم الإدارة والاقتصاد، وبسبب القيود المفروضة على اللاجئ الفلسطيني، قيود العمل والسفر والتملك وغيرها الكثير، توجهت للعمل على الجرافات. وما بين عامل في الصباح وطالب عند المساء وباحث أواخر الليل، مرت السنوات سريعا. نعم، مرت سريعا. وإن بدت هذه الصفات متناقضة في ظاهرها، إلا أنها كانت على الحقيقة ضرورية لتحصيل بعض الثمرات العلمية. وكانت أولى هذه الثمرات العلمية عندما تعرضت لحادث عمل وأنا أعمل على جرافتي. كسرت يدي، لم أعد أستطيع أن أقود جرافتي، أصبحت بحاجة للتحكم بأصابعي بهذه الجرافة، حاجة ملحة لاستكمال العمل. تواصلت مع وكيل الشركة،
طلبت منهم جهازا متوفر في البلاد الغربية، ريموت كنترول تقليدي كبير الحجم. أخبرني أن هذا الجهاز غير متوفر في بلادنا هنا. أمام هذا الواقع، واقع غياب الأجهزة الحديثة هنا في بلادنا، ماذا نفعل؟ نستسلم؟ لا استسلام حتى بلوغ الأهداف، تماما كما علمتني قضيتي الفلسطينية. فكرت بصنع جهاز لأخوض به آليتي، لكن بآلية عمل مختلفة وباستخدام أدوات بسيطة متوفرة لدي. استخدمت حينها أذكر لوحة أساسية قابلة للبرمجة مفتوحة المصدر، ومجموعة من الأجهزة الميكانيكية التي استخرجتها من سيارات الفرد، سيارات الخردة منتهية الاستعمال، وكانت منظومة بلو درايف 48 للتحكم بالآليات الثقيلة. هذه المنظومة تضاف إلى الجرافات ويتم التحكم بها عن بعد من مسافة آمنة بتحكم كامل عبر الهاتف الذكي، مما يتيح لذوي الاحتياجات الخاصة من إيجاد فرص عمل، وكذلك قد تتيح مستقبلا للنساء من قيادة الآليات الثقيلة دون حاجتهن لبنية جسدية قوية وصلبة. ولا يشترط للحاجة المولدة للابتكار أن تكون شخصية دوما، فهي كثيرا ما تكون حاجة إنسانية. ومع رؤيتي لمشاهد الحرائق تنتشر في كثير من بلدان العالم، وكان هناك مجموعة روبوتات رأيناها في اليابان، في الصين وغيرها من الدول المتقدمة، فكرت لما لا تكون لدينا منظومة إطفاء أو روبوت إطفاء نطور عليه ميزات جديدة، فكانت منظومة بالز فاير فايتر 48. هذه المنظومة أيضا يتم التحكم بها كاملة عبر الهواتف الذكية من مسافة آمنة، وهي أيضا تشحن بالطاقة الشمسية الصديقة للبيئة، وتقوم بمجموعة مهام حسب نوع الحريق، تتعامل مع الحريق بالمادة المناسبة. يتسلق إلى الأبراج ويساعد المحاصرين خلف ألسنة اللهب من خلال كبسولة إسعافات، وكذلك يمكن أن يكون على شكل إسعاف لنقل المصابين لأماكن أكثر أمناً. ثم جاءت جائحة كورونا، وكان لابد من تطوير أجهزة لتجنب انتشار هذا الفيروس. وطبعا كانت منظومة كورونا فايتر، جهاز كورونا فايتر 48. هذا الجهاز الصغير يلصق بالهواتف الذكية فيقدم خدمتي الشحن اللاسلكي وكذلك التعقيم لحملة الهواتف الذكية خلال نشاطاتهم اليومية. استفحلت الجائحة أكثر وأكثر، وأصابت الملايين من مختلف شعوب العالم، من أحبتنا من مختلف الثقافات. استشعرت واجبا شخصيا، وإن لم أستطع أن أصل لمرحلة المنتج التجاري بهذا الجهاز لأن جهدي فردي، وهناك صعوبات كبيرة في بلادنا العربية لعدم اهتمامها في الصناعات هذه. تلقيت طلبات كثيرة خلال الجائحة، رغم ذلك لا استسلام كما تحدثنا. فكانت منظومة أو جهاز فول بادي سانيتايزر 48 الذي يقوم عمود مرشاته بالدوران حول المستخدم ليطلق عليه الرذاذ من كافة الاتجاهات، أسفل الحذاء، بين الأرجل، من الأعلى والرأس، أسفل الإبط، كل الأماكن يغطيها. وهذا الجهاز قابل للشحن ليساعد البلاد التي تعاني من تقنين التيار الكهربائي. ومما استوقفني يوما ذلك التساؤل الوارد على شبكة BBC البريطانية. جاء التساؤل على الآتي: هل يساهم الشباب العربي بالحد من الاحتباس الحراري؟ نعم نستطيع، وكلنا نستطيع. نستطيع من خلال جعل نمط حياتنا اليومي صديق للبيئة، أو من خلال مبادرات علمية فردية. فكانت مع ازدياد هذه الظاهرة، ظاهرة الاحتباس الحراري، كان جهاز جرين كولانت 48 المخصص للأنهار الباردة، بحيث يستثمر برودة المياه ليولد الهواء البارد من هذه المياه التي تذهب الباردة، برودتها تذهب هدرا إلى البحر، ويوفر مجموعة خدمات لساكني ضفاف الأنهار، ومنها مياه الشرب ومياه السقاية للحقول، وكذلك مياه الاستعمال، دون حاجة لأي من الغازات الدفيئة الضارة بالبيئة. زادت هذه الظاهرة أكثر وأكثر، ووصلت لمرحلة التطرف المناخي.
وهنا زاد الواجب وقام بجهود فردية، ففكرت بجهاز لتوليد الطاقة النظيفة، وكان تريسيتي 48. هذا الجهاز الذي يستثمر حركة الأشجار لتوليد الطاقة الكهربائية وتخزينها بداخله. هذا الجهاز يهدف إلى تعويض نقص الطاقة الذي تشهده البلاد اليوم، ويمكن نقله بسهولة لصغر حجمه على شكل حقيبة سفر إلى أي مكان نريد الاستخدام فيه. قد يتساءل البعض عن رقم 48 الذي رافق معظم هذه الابتكارات. هي محاولة من لاجئ فلسطيني لتحويل نكبة 1948 وسوداوية هذه النكبة إلى أمل العودة القريبة بإذن الله، وربما تطوير الصناعات المتقدمة على أراضينا التاريخية. هي تجربة شخصية لا تختلف كثيرا عن التجربة الإنسانية عموما، حيث ابتكر الإنسان كل ما احتاجه على مر العصور، بدءا من أدوات الصيد والزراعة ووصولا لمرحلة الهواتف الذكية والذكاء الاصطناعي. هذه المراحل رغم تقصيرنا في كثير من العلوم خلال السنوات الماضية، ونعترف بذلك، إلا أنه لا يمكن لأحد أن ينكر الإسهامات العظيمة التي قدمتها حضارتنا العربية والإسلامية على مر العصور، وما تزال جذورها ضاربة في أعماق التاريخ، وما تزال ثمارها تلهم البشرية حتى اليوم. الاختراعات تحديدا ليست حكرا على فئة معينة من الناس، فهي عادة ما تبدأ بفكرة صغيرة تحل مشكلة معينة أو تلبي حاجة ما. جرب ذلك بنفسك، وإن بمجهودك الفردي والميزانية الشخصية والإمكانات الذاتية. جرب ذلك بنفسك، شرط أن تكون فكرة قابلة للتطبيق مع مراعاة جدواها الاقتصادية مستقبلا. العبارة الشهيرة تقول: الحاجة أم الاختراع، ولم تقل الحاجة أم الاستيراد كما هو حال أكثر دولنا اليوم. وبما أن بلادنا تمتلك كل ما يلزمها من ثروات طبيعية وموارد بشرية وكل ما يلزم للصناعات المتقدمة، يبقى السؤال: لما لا نصنع ونبتكر ونخترع ما نحتاج، لا لشيء سوى لئلا تبقى سفننا وطائراتنا من ورق. شكرا لكم.